طبعا السلام عليكم يا بعد قلبي. شي اكيد المتحدث والمتكلم مجاهد كبير الهلة بشخصيته وعلى صيتي يا بعد قلبي. نجيب لكم خضوع الاحداث ولد الاحداث، يعني احداث صلاح الدين تلاميذ يا بعد قلبي. اول واحد سرسر ورب الكعبة، مسربت ورب الكعبة، سربوت ورب الكعبة، وهذا يا واو البصرة شلون اسمه صغيرون اسمه، هذا حسابه يا بعد قلبي، له حساب، وهذا هو اسمه حساب القائد عبود احتلال البصرة، ما ادري كبير البصرة يا بعد قلبي. هنا قاموا يدزون ذني، فما اقدر اصعد فوق بالتصوير. هم ذولاك فوق شردوا، هسه قدامكم راح يبين شلون شردوا، لان ماكو احد منهم بصم. قاموا يدزون ذني فما اقدر اصعد فوق بالتصوير يا بعد قلبي. هنا يا بعد عمره هو هذا يبصم، بس شوفوا له خرطاته يا بعد قلبي. هذا هو هذا سرسر ورب الكعبة، بقى بس هذا منهم، ذولاك طفروا. هذا حساب اسمه حمودي كفي كبير صلاح الدين. هنا يا بعد عمره مايكا 61. حلو، هاي نقطة، هاي نقطة، تمام حلو، نستمر وياه. حلو، هنا مستمرين ما بيها شي، بصمة 61 عليه نقطة. حلو، هنا مستمرين 60. هنا المايك الثاني خرط، هنا عند المايك الثاني خرط قدامكم، جاي اسوي له رد قدامكم. المايك الثاني خرط، يعني شنو؟ نقطتين فوق نقطة، وهاي نقطة، نقطتين. حلو، هنا خرط المايك مالته 63. هاي كم نقطة؟ 3 نقاط، يعني خضوع هذا. حلو، مستمرين، وانا قاعد يخرط 63. هنا مستمرين احنا. المهم شوفوا لي هنا يا بعد قلبي، هنا قد عبرته واحد قدامكم، عبرته باثنين، عبرته بثلاثة قدامكم، عبرته بأربعة، 4 مايكات عبرته قدامكم صح؟ هنا 5 مايكات، 5 مايكات عابرة. هاي قد صارت؟ 4 نقاط، 5 مايكات، 6 مايكات. حلو، هاي 4 نقاط صارت ويا ذنيك الطفرات. هنا جانا النسخ، النسخ نقطة عليه، هذا معروف الشي، مبين البصمات مالاته نسخ. شوفوا انا هنا ما يبصم، هو عابرة 5 6 مايكات ما يبصم، وجان هنا نسخ، 1 نسخ، 2 نسخ، 3 نسخ، 4 نسخ، 5 نسخ، 5 مايكات جانا نسخ قدامكم. جني يعني طفى النت وبصم وشمر ذني يا بعد عمره، والنسخ عليه نقطة. هاي قد صارت 5 نقاط. حلو، هنا هم خرط 61 قدامكم، جاي تشوفون يا بعد قلبي. هاي قد 7 نقاط، 6 نقاط. هنا الكارثة، لا والله هنا مو الكارثة، كواعد اقوى منها. هنا خرط بصمة 64، هاي 7 نقاط. حلو حلو، 7 نقاط. هنا خرط بصمة 62، ماكو خرطة ما خرطها، خرط 62، هاي 8 نقاط، هاي 8 نقاط، يعني خضوعين مدري 3 خضوعات ماخذ مني. حلو، هنا شوف ايش قد خرط. هنا الخرطة الكارثية، هنا الخرطة ماكو هيج خرطة، انا ابد اول مرة بحياتي اشوف هيج خرطة يا بعد قلبي. خرط بصمة 72، هذا تبصيم المازنجر. شايفينكم واحد بالمازنجر يخرط بصمة 60 و12 ثانية، يعني 72 ثانية. حلو، نحسبها نقطة، نقول هاي 10 نقاط، 10 نقاط. شوف هذا الولد يقول لك دعوة هالقد، هاي 10 نقاط. حلو، هسه 10 نقاط، غير من تاخذ عليه 10 نقاط يقوم ما يخرط، هم خرط له هنا 63. حلو حلو، 11 نقطة. هنا ما خرط، انا اتعجب من يشمر بصمة ما خارطة، معجزة يعني. مستمر انا هنا، اجى هنا مستمر، هنا هم خرط 62. هاي كم نقطة؟ 12 نقطة، وانا ولا نقطة عليه ولا خرط مرة. هنا كم نقطة عليه؟ 13 نقطة. هاي هم خرط 61، 13 نقطة. مستمر انا هنا عليه. هنا خرط 63، هم خرط 63، يعني خرط جديد 14 نقطة. المهم مستمرين انا هيك اذا احسب على النقاط 14 نقطة يصير عندي 3000 نقطة. مستمر انا هنا عليه. هنا خرط 61، ما نحسب نقاط بعد، صار قد التمن. هنا خرط 61، يابا مش خارط ضيم براسه 60 حاط. مستمر. ها هنا هم خرط 63، هاي وين؟ هنا خرط 63، بصمة 63 قدام كم؟ مستمرين هنا. حلو حلو. هنا هم خرط بصمة 61. هاي مو قلت لكم مثلا 3000 نقطة اذا احسب على النقاط. حلو، نستمر. هنا هم خرط، ها هنا الكارثة، هنا الكارثة، خرط بصمة 67. شوفوا لي، يعني هذا مو خاضع. شوفوا ايش كم مرة خرط، 72 و67 و64. هاي قدامكم البصمة مالته، ومنزل عليه خضوع تزوير. هاك شوفوا، هنا مستمرين، هنا مستمرين، هنا هم خرط 61. عوف الخرطات، خلينا نمشي هيجي. عوف الخرطات، بعد الخرطات ما تنعد، صارت هواي. هذا الولد يضحك عليه، يقول له 67. هنا خرط 63. اسمع، هذا الولد يقول لها خرط وتريد نبصم وياك. مستمر انا عليه، ما هاي ما هذا ما منطي مفكر. ادى اسمعكم بصمة واحدة من بصماته بس. خل تفتح هاي بصمة منه. ها ها ها، هاي البصمة الخارطة، اسمعوا شده. بصمة القحبة ضربك بعار جاكر ابن الزهر. هاي البصمة مال كورونا ابن الهلة والله. اخذك باكر انت القاها الزيوني ما ايش اسمك، اكضك باكر وانا اعلمك. قدامكم البصمة، اول 10 ثواني كل ما حكى بيها، بس يحكي، يعني بس حكي. هذا انا ابوك لابو الاقنية، ارجع اصمتك بنعنا يا امك، اشق العلك السختة كله طمية، كلك فرخ وطالع من جوا ديه. اصعد انت كورونا وحق علي، بس تتعب نفسك. حلم امك اسوي لك رد، خاضع جواي كلكل. زين، شلون خاضع جواك وانت خارط هالقد؟ بس جاوبني. المهم. ها خلا بلاوي، اكضك باكر. الله الله، نزلي ابقى بهذا ال group، اكضك بس باكر. تحكي، انشب انشب انشب، مقضي البصمة بس حكي، انشب. هنا انا مستمر عليه يا بعد قلبي، راح اشوفكم شلون طفر. ما علينا، هسه خرط هو هواي، خرطاته ما ينعدن. ما اريد اطول التصوير، اريد اشوفكم شلون شرد من عندي. بالاخير نزل keyboard. يا بعد قلبي، قدامكم ال group يضحك عليه بسبب مضحكه، مضحكه مسوي ال group. هنا شوفوا، هنا مستمر انا عليه، وحق العباس مسوي مهزله. هنا هو يخرط يخرط، العالم تضحك عليه. انا المهم مستمر عليه، ما عندي مانع شيء، مستمر وحق العباس موت على ال mic. okay يا بعد قلبي، قدامكم مستمر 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 مستمر، هو مستمر على خرطاته، انا مستمر ما عايفه، وحق العباس موته بالبصمة. هنا هم خرط 61. ما علينا، الخرطات صارت هواي. خضع هو خضع وراح خضوعه. مستمرين هنا. هنا اجى هذا واو البصرة، عود يبصم علي. وين والله واو البصرة؟ هسه شوف هذا وين راح اشوف. هاي هنا جت بصمتي بدون رد. واحد هنا يا بعد قلبه، بصمتي جت بدون رد، فصل عندي النت واشتغل، اجت البصمة بدون رد، تنحسب عليه حتى لو نقطة، مثلا نقطة انحسبت عليه، بس هو يعني خضع وراح على هذا الحكي. هنا اجانا هذا الكبير البصرة يبصم، شمر الراب مالته بصم. شوف ايش كم مايك شمر، ثلاثة وشرد، مايك مايكين شرد، ثلاث مايكات. شوف شلون راح يشرد، هنا شرد. هسه شوفوا بعده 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 ما شارد، بعده ما شارد، بعده هنا شرد، هنا شمر اخر مايك كله وشرد. هذا واو البصرة. هنا انا مستمر عليهم يا بعد قلبي، قدامكم مثل ما جاي تشوفون، موتة تموت على المايك وحق العباس. مستمر مستمر، 60 بيناتنا الرسول يا بعد قلبي. مستمر 60 هنا. okay يا بعد عمري، راح اشوفكم شلون شرد. مستمر عليه، مستمر وحق العباس خانقه، هو بس يخرط لسه. okay يا بعد قلبي، خلينا نشوفكم شلون شرد، خلينا نشوفكم شلون شرد. مو الشرد ضيم براسه 60 حظ. هنا جاي ابصم عليه كان ينزل keyboard قدامكم، جاي ابصم عليه وكان يخرط يا بعد قلبي، خرطت بصمته. شوفوه خرط هنا، نزل keyboard، نزل صورة قدامكم. هنا خرطت بصمته 21. شوف هذا الولد يضحك عليه وحق العباس. شوف هذا الولد يقول له خاضع دي، هذا الولد يقول له طفر قدامكم. okay يا بعد قلبي، هنا انا بصمت عليه ونزل keyboard. okay يا بعد قلبي، هنا عفته. okay يا بعد عمره، عفته. هنا نزلت خضوعه، قلت له تخاضع وما ادري شنو. قدامكم يا بعد عمره شلون خرط ونزل keyboard، خرط مايكه حق العباس 21 خرط جواي. الله سيرت يا بعد قلب مجادل حلا كان هنا.